السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معتز، ايه اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد يا شباب هرد فيه على اسئلة المتابعين. طبعا زي ما انتم عارفين دائما كل يوم بيجي اسئلة عن يو اف ال وعن فيفا 23 او 22 وعن اي فوتبول والتحديث الكبير القادم المنتظر في فصل الربيع. فعشان كده شباب عملت فيديو جديد هجاوب فيه على كل الاسئلة اللي بتجيلي في التعليقات. عشان كده لو عندك سؤال اكتبه في التعليقات وانا هرد عليه. طيب نيجي للأسئلة، وأول سؤال معنا بيقول متى صدور التحديث؟ ده أكتر سؤال بيتكتب لي في الكومنتات. الإجابة تحديد على السؤال ده هو إنه ما فيش موعد رسمي لغاية دلوقتي. كل اللي قالوه كونامي إنه التحديث قادم في فصل الربيع. فصل الربيع هيبدأ في شهر 3 يوم 20، يعني بعد 10 أيام من دلوقتي، وهيخلص في شهر 6. في المدة دي التحديث هينزل، ولكن غالبا هينزل في شهر 3 أو شهر 4 أو شهر 5. ده الوقت اللي المفروض التحديث ينزل فيه. السؤال الثاني هو بيقول هل طور الاونلاين او الماي كلاب هيكون مجاني ولا لا؟ طبعا هنا بيتكلم عن الاطوار. بخصوص الاطوار في اشياء هتبقى مجانيه وفي اطوار مش هتبقى مجانيه، زي مثلا الماستر ليج ممكن يبقى مجاني وممكن يبقى لا. طبعا كنا ما تكلموش بشكل رسمي برضه بخصوص الاطوار، ولكن عملت فيديو عن الاطوار وغالبا يعني في حاجات مجانيه وحاجات لا. مثلا زي ما قلت لكم انه الفرق والدوريات كامله هتنزل معاكم وغالبا هتقدروا تلعبوا بها بشكل مجاني. اما الماي كلاب برضه هيبقى مجاني تقريبا، بيعتمد على انك تشتري عملات داخل اللعبه. المفروض ان طول الماي كلاب هيبقى مجاني. اما باقي الاطوار مش متاكد بصراحه، زي الماستر ليج هل هيكون مجاني ولا لا، لكن لغايه دلوقتي مفيش حاجه رسميه من كونامي. السؤال الثالث هو هل اللعبة محرك الانرال انجن 4 ولا الانرال انجن 5؟ الجواب على السؤال ده هو انه اللعبة حاليا بتستخدم محرك الانرال انجن 4، لسه ما انتقلوش للانرال انجن 5. ممكن السنة القادمة ينتقلوا للمحرك ده. السؤال الرابع هو متى اصدار يو اف ال؟ امتى يو اف ال هتنزل؟ طبعا زي ما انتم عارفين انه منتج اللعبه اتكلم في اخر لايف وقال انه خلاص اللعبه في مراحلها النهائيه من التطوير واللعبه هتنزل السنه دي بشكل رسمي. قال انه اللعبه هتنزل السنه دي، لكن في فصل الربيع اللي هو الشهور اللي احنا فيه حاليا دي في حدث منتظر كبير هينزل اللي هو فوتبول 2022. النسخه الكامله هتنزل. فالطبيعي انه المطورين للعبه يو اف ال يبتعدوا عن التوقيت ده وينشروا اللعبه في اواخر عام 2022 او النصف الثاني من عام 2022، بدايه من شهر 7 لحد شهر 10، وده الافضل. ويكونوا كمان بعاد عن اصدار فيفا 23، لانه فيفا 23 غالبا هتنزل في شهر 9 او شهر 10، فغالبا لازم يعني يوفل ان شاء الله تنزل في النصف الثاني من عام 2022. السؤال الخامس هو رأيك بيو اف ال؟ يو اف ال ظهرت بشكل ممتاز جدا برأينا، خصوصا في الأطوار والجيم اللي طبعا مش أفضل حاجة والرسومات مش أفضل حاجة، ولكن بداية موفقة جدا. ليه؟ لأنه شركة جديدة لازم نوقف بجانبها. لازم أول سنة يعني محتاجين خبرة، أكيد لازم يبقى في خبرة، وخصوصا إن هم بيردوا على الجميع وبيتفاعلوا مع الجميع. فإن شاء الله اللعبة دي هتكون قوية جدا وهتتخطى المنافسين وهتبقى يعني لعبة منافسة لجميع الألعاب الموجودة حاليا. السؤال السابع تقريبا بيقول ايه الالعاب الجديده السنه دي؟ يعني في السنه دي العاب جديده. الالعاب الجديده هي طبعا اولهم يو اف ال دي للكمبيوتر والبلاي ستيشن، لكن لسه مش هتبقى موجوده في اول اصدار للموبايل. واللعبه الثانيه وهي ليجندري فوتبول. وفي العاب كثيره جدا يعني للموبايل، في فيفا 22 للموبايل، وفي فوتبول 22 اللي هي بيس، وفي كمان العاب كثيره جدا يعني موجوده على الموبايل. والتعليق رقم 8 تقريبا هو التعليق ده جالي على الفيديو اللي عملته للعبة فيفا 23، بيقول لي متأكد انها راح تكون مجانية. بحسب التسريبات اللي انا قلتها في الفيديو ده، فاللعبة المفروض انها تكون مجانية وتمشي بنفس الطريقة اللي مشت بها لعبة فوتبول وبابجي وفورتنايت. فهو ده طبيعي ممكن تكون مجانية فعلا، لانه المسرب اللي قال كده هو توم هندرسون، وده مسرب مشهور يعني. وهنا سؤال مهم جدا وهو بيقول هل فيفا 23 هتكون موجودة في البلاي ستيشن 4 ولا لا؟ فيفا 23 ممكن تكون موجودة على البلاي ستيشن 4 في حالة واحدة بس، وهي ان عدد اجهزة البلاي ستيشن 5 ما زادوش بشكل كبير، او يعني ما جابوش منتصف على الاقل للبلاي ستيشن 4. لانه اللي مصبر المطورين حاليا ومخليهم ينزلوا الالعاب للبلاي ستيشن 4 هو انه عدد اجهزة البلاي ستيشن 5 اللي اتباع قليلة جدا. فبالتالي لو لعبة نزلت للجيل الجديد بس غالبا يعني هتخسر ومش هتكسب، فده هيبقى فشل للمطورين. فبالتالي لو عدد اجهزة البلاي ستيشن 5 زاد بشكل كبير خلاص هيبدأوا يكنسوا على البلاي ستيشن 4 ويتجهوا للجيل الجديد بشكل خاص، زي ما حصل مع الجيل السابق لما بلاي ستيشن 4 نزل. الالعاب برضه كانت بتنزل للبلاي ستيشن 3 لغايه ما خلاص البلاي ستيشن 4 خد وضعه واجهزه كتيره اتباعت، فبالتالي خلاص ما بقيش في العاب تنزل للبلاي ستيشن 3. نفس الوضع هيحصل مع البلاي ستيشن 5 وبلاي ستيشن 4.
هنا كمان في سؤال جه برضو على نفس الفيديو بتاع لعبة فيفا، بيقول يعني ايه اللعب بين المنصات؟ اللعب بين المنصات الكروسي بلاي يعني جميع المنصات يلعبوا مع بعض. ازاي؟ البلاي ستيشن 5 في الاونلاين هيقابل البلاي ستيشن 4، البلاي ستيشن 5 هيقابل الاكس بوكس سيريس اكس واس وهكذا، والبلاي ستيشن 4 هيقابل الاكس بوكس 1. الموبايل يلعب مع الكمبيوتر ويلعب مع البلاي ستيشن، جميع المنصات يلعبوا مع بعض، كمبيوتر مع بلاي ستيشن، بلاي ستيشن مع كمبيوتر، اكس بوكس مع موبايل، كله مع بعض. طبعا دي موجودة في اي فوتبول ولكن لسه ما اتضافتش لغاية دلوقتي. الخاصية دي هتتفعل مع التحديث الكبير، كل المنصات يقدروا يلعبوا مع بعض، لكن مش متأكد الموبايل هيقدر يلعب معهم ولا لا. السؤال اللي بعده هو على لعبة توتال فوتبول أو فيفلا فوتبول، تقريبا هي دي اللعبة دي. لو كده صح فهو بيقول هل اللعبة هتشتغل في الموبايل ولا البلاي ستيشن فقط؟ هي أصلا اللعبة ما نزلتش للبلاي ستيشن، اللعبة نازلة للموبايل وتقدر تلعبها على الكمبيوتر من خلال المحاكي زي ما قلت لكم. بس هي دي الخدعة اللي بتخليك تلعبها على الكمبيوتر، أما بشكل خاص اللعبة نازلة للموبايل مش للبلاي ستيشن أو الكمبيوتر. طيب التعليق اللي بعده للمرة المليون، إذا ما نزلوش إعدادات التحكم زي بيس 21 بيس 22 هتبقى فاشلة طبعا بخصوص الفوتبول. إعدادات التحكم لبيس 22 مش حلوة بصراحة زي بيس 21. بيس 22 عكوا شوية، فلو رجعوا فعلا لبيس 21 فالتحكم هيبقى أفضل، ويقدروا طبعا الحاجات الجديدة اللي هم ضافوها يقدروا يعدلوها عاد، في أزرار كتيرة يعني في يد التحكم، فبالتالي يقدروا يظبطوا الموضوع. لكن مسألة التحكم دي فدي بترجع للاعبين، في لاعبين حبوا النظام الجديد وفي لاعبين لا بيفضلوا النظام القديم وبيقولوا النظام القديم افضل. ويعني مش مهم اعداد التحكم، المهم انه يكون لعبة قوية ورسومات قوية وجيم بلاي ممتاز. وهنا عن اي فوتبول 22 بيقول في نسخة خاصة للجيل الجديد ولا كلها لعبة واحدة؟ لا حاليا هي كلها لعبة واحدة، مفيش نسخة خاصة للجيل الجديد. ممكن زي ما قلت لكم لو عدد أجهزة البلاي ستيشن 5 زادوا إن العام القادم ممكن تبقى للجيل الجديد بس، لكن حاليا الجيل الحالي اللي هو بلاي ستيشن 5 والجيل القديم اللي هو بلاي ستيشن 4، فاللعبة يعني للجيلين. طيب شباب هذه كانت الأسئلة ودي كانت الإجابات. أتمنى إذا كان في سؤال عندك اكتبوا لي في التعليقات تحت وأنا هرد عليك. وهنا كنت وصلت لنهاية الفيديو، أتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا على الدعم، شكرا على المشاهدة، واستنوني في الفيديوهات القادمة، وسلام.